السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم معايا في قناة اللي نتعلم كروشي وخياطه. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هاد الريس مع بعضياتنا، كيجي رائع وزوين. شفتوا كيفاش كيجي بجوج الوان، كيجي مقبب. كيجي رائع وزوين. شفتوا كيفاش كيجيو قبيبات، ديروه في جلابه بجوج الوان، كيجي شي حاجة طوب واعرة. شفتوا كتجي شي حاجة واعرة زوين بزاف، كيجي المنظر ديالو، خصوصا حيت كتكون فيه جوج الوان. الا بغيتي ديريه بلون واحد ممكن ديريه بلون واحد، انما بجوج الوان كيجي زوين. نبداو ان شاء الله مع بعضياتنا، ونبداو ان شاء الله بالصلاة على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كتخصنا الصابرة جوج الوان، يعني على حسب الثوب ديال الجلابه ديالك، والكروشي رقم 12 كما قاعدة، وكل وحده تخدم بالكروشي اللي كتخدم به الصابرة، يعني اللي متعوده عليه. كاينه اللي كتقدر تخدم برقم 11 وكاينه اللي ما كتقدرش تخدم. غنديروا دابا السلسلة الاولى والسلسله الثانية، غنجي حدا هاد الضربة هذه وندير عمود الاول. كناخذ الحرير ديالي، كنجي حدا هاد الضربة ثاني وكندير العمود الثاني. كناخذ الحرير ديالي، كنجي حدا هاد الضربة ثاني وكندير، ما كنديروش الفرق بيناتهم، يعني ضربه حدا ضربه. هانتوما شفتوا كنديروا العمود الرابع، شفتوا كنديروا ضربه حدا ضربه، ما كنديروش الفرق بيناتهم، يعني بحال كنلصقوا العمود مع العمود، ما كيكونش كاع الفرق. بحال دابا هنايا راه درت واحد شوية الفرق في هذا الرابع هذا، شفتوا ما كنديروش الفرق نهائيا. غنديروا السلسلة الاولى الثانية الثالثة، اربعة سلاسل، كندير نعبروا بهذه الطريقة هذه، كنشوفوا السلسلة فين جاتنا، فين غيجيونا الاعمدة الاخرين. غادي يجيونا هنا، كناخذوا ثاني الحرير ديالنا، كنجي لهنا وكندير عمود، كندير عمود الاول، كنجي كما قلت لكم كناخذ الحرير كنجي حداه بالضبط لاصق مع العمود اللي درت لاصق معاه، كندير عمود اخر، ثاني عمود، كنجي ثاني ناخذ الحرير ديالي كنجي حداه ثاني كندير العمود الثالث، كناخذ الحرير ديالي عاوتاني كنجي ثاني حداه وكندير العمود الرابع. السلسلة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، اربعة سلاسل، كنجي ثاني كنعبر المسافة خاصها تكون عندنا قد قد، كناخذ الحرير ديالي وكندير العمود الاول، كناخذ ثاني حرير ديالي وكنجي حداه بالضبط وكندير العمود الثاني، شفتوا كناخذ ثاني حرير ديالي كنجي ثاني حداه وكندير العمود الثالث، ناخذ الحرير وكنجي حداه ثاني وكندير العمود الرابع. شفتوا كتبقاو مستمرين على الطريقة هكا. السطر يعني الكم ديال الجلابه ديالكم. انا غنكمل نزيد نكمل هاد السطر، يعني هاد شوية نزيد واحد شوية ونرجع معكم باش نوريكم كيفاش تخدموا اللون الثاني. انا كملت، شفتوا يعني كملت السطر كله هكذايا. كنجيبوا اللون الثاني ديال الحرير، ناخذوا الحرير ديالنا، كنجيو لهاد ثلاثة السلاسل اللي بدينا فيهم النوبة الاولى، شفتوهم، وكنجروا الحرير ديالنا. دابا غير غنعقد، غنجي هنا وغادي نجر الحرير ديالي، ولا تخدموا عليه، ممكن تخدموا عليه، ولا خدمتوا عليه كيجي شوية غليظ. كنجرو هنايا، كندخلو هنا وكنجرو الحرير ديالنا وكنديرو غرزه حشو، كنجيو ثاني هنا وكنديرو غرزه حشو، شفتوا كنجيو هنا ثاني وكنديرو غرزه حشو. غنديرو السلسلة الاولى، السلسلة الثانية، ثلاثة، اربعة سلاسل عاوتاني، كنجيو لهنا العمود الاولاني وكنديرو فيه غرزه حشو، العمود الاول كنديرو فيه غرزه حشو. نتمنى يكون واضح. دابا تبعوا معايا مزيان. كنديروا لفتين على الكروشي، جوج لفات، كندخلوا لهاد السلاسل هادو وكنديروا العمود الاول، لفتين، كندور على الكروشي، كنديروا العمود الثاني، لفتين على الكروشي، كنجيو ثاني هاد السلاسل كنديروا فيهم العمود الثالث، لفتين على الكروشي، العمود الرابع، كنجمعو جوج وكنعاودو نجمعو جوج، شفتوا، لفتين على الكروشي، كندخلو لهاد السلاسل كنجمعو جوج حلقات وكنرجعو نجمعو جوج حلقات وكنرجعو نجمعو جوج حلقات، وكنحسبوا الاعمدة خصنا نديرو 10، 1 2 3 4 5. دابا عندي 5، لفتين على الكروشي، كنجمعو جوج حلقات وكنرجعو نجمعو جوج حلقات وكنرجعو نجمعو جوج، 6 ديال الاعمدة. دابا لفتين على الكروشي، يعني كنديرو عمود بلفتين، كنجمعو جوج كنرجعو نجمعو جوج اخرين وكنرجعو نجمعو جوج الاخيرين، لفتين على الكروشي، 1 2 3 4 5 6 7. دابا 7 ديال الاعمدة اللي درت، 8 9 10. كنديرو 10 الاعمدة. كنديرو 10، كنجيو لهاد العمود الاخير، شفتوا، يعني هاد 4 الاعمدة كنجيو للاخراني ديالو وكنديرو غرزه حشو، غرزه حشو. هاد الجهة هادي غنديرو فيها 1 2 3 4، بحال هاد 4 السلاسل اللي كاينين هنا كنعاودو 4 اخرين، وكنجيو للعمود الاولاني وكنديرو ثاني غرزه حشو. كنجيو لهنا كنديرو لفتين على الكروشي، كنجيو لهاد السلاسل الثانيين كنديرو فيهم العمود الاول، كندورو لفتين على الكروشي، كنديرو العمود الثاني، كناخدو جوج حلقات، كنرجعو ناخدو جوج، عمود بلفتين، كندورو جوج دائرات على الكروشي، وكنحسبوا الاعمدة ديالنا، كنديرو 10 الاعمدة، كناخدو جوج حلقات، كنرجعو ناخدو جوج، وكنرجعو ناخدو جوج الاخيرين، لفتين على الكروشي، كندخلو السلاسل، كناخدو جوج حلقات، عاوتاني جوج وجوج اخرين، وكنحسبوا الاعمدة ديالنا. عندنا دابا 4 5 6 7 8 9. الضريس كيجي زوين في الجلابه، كيجي رائع. الا كانت بغيتي ديري لها جوج الوان كتجي فيها زوينة. 10 ديال الاعمدة ديالنا، ودغيا كطلعي راه ساهل. كتجي لهاد 4 الاعمدة هادو اللي عندك هنا، كتجي للعمود الاخير كديري غرزه حشو. هاد السلاسل الثانية ما كتخدمي فيهم والو، كديري بحالهم 1 2 3 4. كتجي العمود الاخير ثاني وكديري فيه غرزه حشو. من هاد الغرزه حشو هي فاش كتعمري في هاد السلاسل الاخرين. ساهل ما فيهش تعقيدات بزاف. كديري ثاني لفتين على الكروشي، كتجي لهاد السلاسل كتعمري فيها 10 ديال الاعمدة بلفتين، 1 2. كناخدو حلقتين، عاد كنرجعو ثاني ناخدو جوج حلقات وجوج الاخرين، جوج لفات الكروشي. والاعمده ديالكم كتحسبوهم، ما تفوتي، كديري 10 الاعمدة. كناخدو الحرير للدورة الاولى والدوره الثانية، كنجيو لهاد السلاسل كناخدو جوج حلقات وكنرجعو ناخدو جوج وكنرجعو ناخدو جوج، حتى كديري 10 ديال الاعمدة ديالك. كناخدو جوج، كنرجعو ناخدو جوج، كنرجعو ناخدو جوج اخرين. كندورو على الكروشي جوج مرات. عندنا 8 الاعمدة. 9. كندورو جوج دائرات على الكروشي، 10 ديال الاعمدة ديالنا. كنجيو لهاد الاعمدة 4 اللي عندنا هنا، كنجيو لاخر عمود كنديرو غرزه حشو. كندير 4 سلاسل، 1 2 3 4 سلاسل. هاد السلاسل ما كنعمروهمش، كنرجعو نديرو هنا غرزه حشو، وكنبقاو مستمرين على هاد الشكل هذا. شفتوا، انا نوريكم الشكل. شفتوا، كنبقاو مستمرين هكا، يعني واحد السلاسل كنعمروهم، الثانيين ما كنعمروهمش، وانتم كتبقاو مستمرين بهذه الطريقة حتى كتكملوا اللون الثاني بهذه الطريقة هذه. انا غنكمل كما وريت لكم دابا هنايا، نكمل هذا الشيء اللي بقى ليا هاد شوية ونرجع معكم باش نوريكم كيفاش ثاني غادي نرجعوا اللون تاع الباج وكيفاش غنزوقوا به الزواقه الفوقانيه. هاد الزواقه هذيك اللي الفوق شفتوها، نرجع معكم باش نوريكم كيفاش غنديروا لهاد الشكل هذا. كملت هاد السطر هذا كامل، شفتوا كيفاش جا، وثبت الحرير ديالي. دابا غنخدموا هاد الشكل هذا اللي عندنا من الفوق. شفتوا، ثبت الحرير في هذا العمود هذا، كنجر الحرير ديالي كنجر الحرير، كندخل هنا. نتوما راه ملي كيكون عندكم الكم ولا القبة كتبقاو غاديين مع القدام ديال البياسه، والكم كتبقاو غاديين مع دايرين معاه، يعني ما كتحتاجوش تبقاو تقطعوا الحرير ولا يعني كتخدموا سير داير. غندير غرزه حشو، غرزه حشو فوق كل غرزه، غندير غرزه فوق كل غرزه حشو، غندير غرزه حشو. غادي نجي لهاد السلاسل هادو، غادي ندير 4 ديال غرز الحشو، كنجمعهم بجوجهم. شفتوا، كندير الغرزه الاولى، يعني عندنا 4 سلاسل، كندير 4 غرز الحشو، 2 3 4 ديال غرز الحشو. كنثبت هنايا في هاد الغرزه الاولانية اللي عندنا هنا، كندير غرزه هنا، كندير 1 2 2 سلاسل فوق كل عمود اللي كنا كنديرو بلفتين، كندير غرزه حشو، غرزه حشو، كندير 2 سلاسل، 1 2، وكندير غرزه حشو، 1 2. داكشي باش قلت لكم راه كيطلع ساهل وكيطلع انيق وزوين. 1 2 سلاسل فوق كل عمود كنديرو غرزه حشو. واحد 2 فوق كل عمود كنديرو غرزه حشو. 1 2 سلاسل غرزه حشو. 1 2 سلاسل غرزة حشو. السلسلة الأولى والثانية غرزة حشو في الأخير هنا. كنجي لهاد الغرزة هادي اللي كنا كنديرو هنايا، كندير غرزة حشو، ما كندير لا سلسلة لا والو، كندير غرزة حشو. كنجي للسلاسل كنجمعهم بجوجهم، يعني السلسلة الباج والسلسله ال grenat، وكندير 4 ديال، كنا كنديروا 4 السلاسل، دابا غنديروا 4 ديال غرز الحشو. غرزه الحشو الاولى، غرزه الحشو الثانية، 3 ديال غرز الحشو، 4 ديال غرز الحشو. كنجمعوا السلاسل بجوجهم. كنجي لهاد الغرزه اللي كنا كنديروا فاش كنا كنقصوا من كنبغيو نديروا الاعمدة بلفتين، كندير غرزه حشو، شوها كندير غرزه حشو، غندير السلسلة الاولى والثانية، وكندخل في كل عمود كندير غرزه حشو، 1 2 غرزه حشو، 1 2 سلاسل، غرزه حشو فوق كل عمود اللي كنا كنديرو بلفتين، السلسلة الاولى والثانية، غرزه حشو. نتمنى يكون واضح لكم. اللي ما فهمت شي حاجة تصيفط ليا في commentaire نعاود نشرح اكثر. 1 2 غرزه حشو، السلسلة الاولى والثانية، غرزه حشو، السلسلة الاولى والثانية، غرزه حشو، السلسلة الاولى والثانية، غرزه حشو فوق كل عمود غرزه حشو، يعني حدا بعضياتهم. شفتوا ما كنقص حتى شي وحده، نتوما شفتوا دابا باقي كاع ما مصلح وكيبان زوين. فوق كل غرزه كنديروا غرزه حشو، السلسلة الاولى الثانية، يعني ما كنقزوش غرزه العمود وكنديروا في العمود الاخر، عمود فوق عمود. ملي كنوصلوا لهاد الاخير ديك الغرزه اللي كنا كنثبتوها في الاعمدة كنجيو لهنا ما كنديروش السلاسل مازال، وكنديروا غرزه حشو، وكنجي لعند هاد السلاسل هادو، السلسلة هاد الحمراء هاد الكرونه هادي والباش، كنجمعهم مع بعضياتهم ب4 ديال غرز الحشو، حيت كنا كنديروا 4 ديال السلاسل كنديروا 4 ديال غرز الحشو، 2 3 4، وكتبقاو مستمرين على هاد الطريقة هادي. شفتوها كما شرحت لكم دابا، شفتوا كيجي انيق زوين، يجي على هاد الشكل. شفتوا كيجي انيق زوين تبارك الله ما شاء الله، كيجي رائع فيكم ديال الجلابه، كيطلع غزال رائع. شفتوا السنينات كيفاش كيطلعوا، كديروا غير غرزه حشو وجوج سلاسل، غرزه حشو، كيطلعوا رائعين وزوينين. كنتمنى نكون وضحت لكم كلشي، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يتلقاكم بصحة جيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا فيديو قادم ان شاء الله.